متابعينا، اليوم تخريج بناتي من مركز القرآن. سلمي. هاي زوزو، كيف حالك؟ شوفوا شو حاطين لها هون وأحلى. تعالوا أصوركم عند البلالين، شوفوا ما أحلى كيف مزينينه. هيا شايفين الزينة كتير حلوة ومرتبة. استنوا شوي. هاي الزينة، هاي البنات. خلص صورتكم صورة. أشوف شو هتحطون لك إياها عشان فقرة. بدها تعمل حركات. إيه؟ كنا بالمسجد اللي تحت بس التخريج صار. هذا أول يوم بالمسجد اللي فوق. تمام، يلا روحوا اقعدوا مع البنات تبعونكم عشان نستنى الفقرة. شوبانة؟ هاي مشغلين مراوح. بعدين المسجد شو اسمه، رحت استلمت الكتاب. ايه؟ الكتاب. بضيوفنا يا هلا، يا هلا بأحبابنا يا هلا. في هالحفلة مجتمعين أحباب شمال ويمين، ربي يبارك هالجمعة ودوم نضل مبسوطين. في هالحفلة مجتمعين أحباب شمال ويمين، ربي يبارك هالجمعة ودوم نضل مبسوطين. يا هلا بضيوفنا يا هلا، يا هلا بأحبابنا يا هلا. هلوا علينا هلوا غمرونا بالأفراح، لما علينا طلوا نور القمر بالدولار. هلوا علينا هلوا غمرونا بالأفراح، لما علينا طلوا نور القمر بالدولار. يا هلا بضيوفنا يا هلا، يا هلا بأحبابنا يا هلا. شرفتونا وأنستونا وفيكم زدنا سعادة، الله يبارك بالجميع وربي يديم الولادة. شرفتونا وأنستونا وفيكم زدنا سعادة، الله يبارك بالجميع. يا هلا بضيوفنا، يا هلا، يا هلا بأحبابنا، رائعة كنتي، أبدعتي. هاي جولي، متى فقرتك هسه؟ هسه فقرتك؟ انتو الثالثة؟ والمولى اختارك، والمولى اختارك تطرق أبوابه، والمولى اختارك. نقول لك مبارك، نقول لك مبارك، حفظك كتاب، نقول لك مبارك. والمولى اختارك، والمولى اختارك تطرق أبوابه، والمولى. يا رب العارف، يا رب العارف، دعائي يا رب العارف، يا رب العارف، يا رب العارف، دعائي يا رب العارف، أصلح لي حالي، أصلح لي حالي، دربك خطواتي، أصلح لي حالي، ارفع مقامي في يوم الحشر، الخلق السامي هب لي صفاته، ارفع مقامي في يوم الحشر. في الجنة معنا، في الجنة معنا، مع حبيبك في الجنة معنا، في الجنة معنا، في الجنة معنا، مع حبيبك في الجنة معنا، ولترضى عنا، ولترضى عنا، اسمع علينا أن ترضى عنا، يا ربي اكرمنا، ثبت خطانا، واجعل ختامنا لنا بنيانا، يا ربي اكرمنا، ثبت خطانا، واجعل كتابك لنا بنيانا، نقول لك مبارك، نقول لك مبارك، حفظ كتاب، نقول لك مبارك، والمولى اختارك، والمولى اختارك، تفتح أبوابه والمولى اختارك. رائعة، أحسنتي. هاي التكريم تاع البنات حلو، بشجعوا الصغار على الحفظ. سلمى مثمر. جوري مبارك لأنك حفظتي من القرآن. شو السور اللي حفظتيها؟ تقريبا جوري حفظت 25 سورة، من بينهم سورة الملك هي أطول سورة صح؟ تقريبا 25 سورة من جزء عامة، وإن شاء الله حنكمل. واليوم تكرموا، هي أخذت شهادة. هاي هديتها هون، ومنعونا نفتحها عشان كل بنت هديتها غير الثانية. مبسوطة؟ خلص اليوم آخر يوم دوام للمسجد، بعد هيك دوام مدارس. زوزو، نور، استلمتي الهدية؟ واو بتجنن، كثير حلوة، كثير حلوة. مبارك مبارك لأنك خلصتي حفظ. أشوف هيها استلمت. مبارك يا زوزو. إن شاء الله عقبال كل القرآن تحفظي يا رب. عقبال تحفظي كل القرآن. قولي آمين. صراحة حفظهم للقرآن بيستاهل احتفال، بس يعني هاي يعني الأناشيد اللي شغالة هاي بدف، لا تعتبروها أغاني، يعني هم لاغيين منها الموسيقى بس مخلين الدف. يلا اعملي بالشهادة هيك، يلا بالشهادة. جوري شكلها زهقت أو تعبت. جوري، جوري. سعدها. تعبت. خلصوا البنات تكريم الطالبات جوا. هيهم. كيف يا زوزو الحفلة؟ حلوة. حلوة؟ والهدية عجبتك؟ جوري، جوري كيف؟ هاي وسيم. انت ماخذة زي الحمراء؟ مش عجبيتها؟ لا عجبيتها، بس ساعتها لا. بس البنت كتافها صغار، هاي الشنطة الحمراء حرام حتيجي كبيرة عليها. شايف الكيس؟ قدها. الشنطة اللي قبلها كانت الشنطة قد الكيس. اوف. الطريق أقرب. عن جد؟ طب ودونا. أنا لفيت اللفة كلها والله، يعني ضعت وأنا بلف. فرجونا يا بيا، يا ريتني جبت طواقي سكيت ولكم الشمس حامية. هذا الشارع لما نلف اللفة مش دايما مش هون. ولا طلعوا الشمس، طلعوا الجو، يا الله نار نار يا الله. والله، والله إنه اللفة هاي صدقي ما كانت فاتحة، هاي كانت يعني هاي الطريق كانت مسكرة. لا احنا جديد فاتحينها صح؟ جديد، احنا دايما بنسمع صوت. ما كنت بعرف انه في طريق من هون. ماما احنا دايما بنروح مع تاتا ام العبد مع فيها. طيب يا بنات خلينا ننهي الفيديو هون عشان نمشي. حبيبتي سلامتك، هلا بتروحي ترتاحي. تعالوا خلينا ننهي الفيديو. bye. شكرا لكم متابعينا، اذا وصلتوا لهون اعملوا لنا like واشتراك ولا تنسونا من الدعم. الزر الاحمر اللي تحت اهم شيء. واكتبوا لنا تعليقات حلوة إذا حابين. شكرا لكم للمشاهدة وللمتابعة. bye.